بحبك يا حمار. تيرم. بحبك عادي. شو عم تحكوا؟ قصي، والله اول حدا اليوم بده يمشي لي live قصي. قصي اليوم بس فوت جولة، انت اول حدا حتربحني ب2000 نقطة. Guys اعذروني، عندي مشكلة مع منخاري ورايحة أداويها. عندي a big problem. I have a big problem with my nose. Big big. ضل يوجعني. قصي هلا بس فوت جولة بنعمل مفاجأة للبنت اللي بدي اطلع معها. انا ما حاحكي شي live، هي اول جولة. انا جعت، انا ليه هيك جعت هالقد؟ اخ. ليش فايقة جعانة؟ شو هيدا؟ شو انا ونايمة عم بحلم بالاكل؟ شو تروقتوا اليوم؟ شو تروقتوا؟ خبروني. ليكو ليش الإنسان بيحلم بشخص؟ ليش الإنسان بيحلم بشخص؟ بتكوني بتحبيه. مين قال هيك؟ وركي أنا ما حلمت بحدا، في حدا حلم فيني مش أنا. بكون بحبني يعني. والله بهالدنيا ما في حب. في هذه الدنيا لا يوجد حب، كله كذب. معقول هيك سمعت مرة. شو عرفني؟ إيه وين راح قصي؟ ما في حب يا guys، ما في حب. أنا عم عيش حياتي شايفة إنه لا يوجد حب. لا أنا كتير جعت، كيف بدي كفي ال live؟ شو بدي أتروق؟ عم بكركر بطني. أول مرة بشوف شفاف وحدة هيك كتير حلوين. تعالوا شيلكن فلتر. هيك ولا فلتر. جعت.